الاهلي يبتعد بالصدارة ورسميا. باي باي فريرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اول حاجة يا جماعة حابب ابدأ بيها طبعا مباراة الاهلي والبنك الاهلي المباراة الاخيرة اللي اتلعبت النهاردة وخلصت بفوز الاهلي 1-0. احرزه اللاعب محمد شريف. طبعا النهارده الاهلي كان بيلعب يا جماعه المباراه وسط غيابات كثيره، جمله غيابات او على راسهم علي معلول بسبب اجهاد وراح سافر تونس يومين قبل كاس العالم للانديه. عندنا كان في الدفاع محمد عبد المنعم لسه مستمر في الغياب، محمد هاني ريحه النهارده وحسين الشحات. كان طبعا اي لاعب حاسس باجهاد ريحه عشان خاطر طبعا كاس العالم للانديه زي ما احنا عارفين يا جماعه اللي هتبدا يوم 1/2 في المغرب ان شاء الله. نتمنى التوفيق للنادي الاهلي. فوسط الغيابات دي طبعا كولر كان عامل تشكيله، بدأ بتشكيله 4-3-3. هنقول هو في لعبها مجبر عليها، لكن يا جماعه التشكيله اللي هو بدا بقى كطريقه لعب، هو مش مجبر ان نبدا ب 4-3-3. مش بيبدا ان هو يلعب لنا 3 نص دفاع، الثلاثه ادائهم دفاعي اكتر منه هجومي، حمدي فتحي، اليو ديانج، مروان عطيه. فانا شايف بالنسبه لي زي ما قلت كل حلقه، والناس بدات تزهق، ان انا شايف على رايي ان الاهلي كولر لا يؤدي بالطريقه اللي ثلاث ارباع جمهور الاهلي يرضى عنها، اللي كانت ممتعه لجمهور الاهلي. كورته يعني طريقه لعبه انا بالنسبه لي حتى الان غير مقنعه. يعني انت بادئ النهارده يا جماعه بالراحه كده، هو لاعب النهارده بثلاثه نص دفاع، حمدي فتحي، اليو ديانج، عمران عطيه. بناء ليه؟ يعني عندك باكين مثلا طايرين، فالثلاثه دول هيغطوا عليهم مثلا بحيث الباكات تاخد راحتها. انت عندك احمد نبيل كوكا لسه ما خدش فورمه المباريات، لسه مش واقف على رجله. على الجنب الاخر قلت لكم خالد عبد الفتاح قبل كده، هو لاعب دفاعي اكتر منه هجوم، يعني انت مش الباك اللي هتنتظر منه انه يؤدي لك الاداء الهجومي. فبناء عليه هو لعب بثلاثة نص دفاع النهارده. الناس هتقول لك ما هو فاز يا جماعه، الاهلي قلت لكم تاني وتالت، الاهلي هيفوز باي طريقه لعب. الاهلي باي مدرب هيكسب، طول ما اللعيبه واقفه على رجلها باي مدرب بيكسب مع الاهلي. لكن في مدرب هيلعبك كوره كويسه، في مدرب هيلعب روتيني لعب تجاري. فانا شايف كولر النهارده ادى اداء تجاري زياده عن اللزوم. طريقه طريقة لعب غريبة. ليه ثلاثة نص دفاع وانت عندك، ما انت عندك بره الضاو ما تلعبه. البنك الاهلي يا جماعة اللي محدش يعرفه ان البنك الاهلي السنة دي حالته متدهورة جدا ودايما هو المركز قبل الاخير، اللي تحت منه الاسماعيلي بس. يعني هو زيه زي الاسماعيلي، حل من حل الاسماعيلي السنة دي، وبيدوروا على مدرب. هو ما كان الكابتن امير عبد العزيز كان ماسك مؤقت مباراتين. فانا بقول لكم البنك الاهلي هو كده حالته متدهوره ونازل لعبه مش واقفه على رجليه. انت لو نازل بتشكيله هجوميه الاهلي كان ممكن جاب جونين وثلاثه من بدايه المباراه ولعب كره تمتعنا حتى. احنا قاعدين نتفرج، والله شايف لعبه تجاري ما كنتش مستمتع النهارده من المباراه تمام. بدايه من الخطه قلت لكم احمد نبيل كوكا ممكن نقوله مجبر. طب ما انت عندك بره يا جماعه في مش مدخله في القايمه خالص. ما انت عندك كريم الدبيس الاهلي جايبه ليه من وادي دجله وكله قال لك ده هيبقى باك شمال منتخب مصر. في محمد اشرف لعب قبل كده وادى اداء كويس. ايه اللي جابرك انت تلعب في الشوط الثاني واحد زي محمد فخري بقى مرة ايه تلعبه باك يمين وودع خد عبد الفتاح باك شمال؟ طب ما انت في كريم الدبيس ما تديله، هتديله امتى؟ في عندنا محمد اشرف، في رافت خليل، في ثلاث لعيبه بيلعبوا في مركز ظهير الايسر. ليه يعني اللي جابرك انت تيجي في الشوط الثاني تلعب محمد فخري باك يمين وتودي لنا خالد عبد الفتاح باك شمال؟ يا جماعه في فرق بين المدرب مبتكر ومدرب بيفتي. يعني كان بيعمل النهارده كولر ده اسمه بيفتي في الكوره افتى. والله بيفتي في الكوره، ما حاجه ما لها علاقه بالكوره اللي بيعمله تمام. لا خطه لعب مقنعه انه يلعب بثلاثه نص دفاع قدام البنك الاهلي اللي بقول لكم متدهور السنه دي، ومعظم اللعبه في البنك الاهلي نصهم داخل على 30 سنه، يعني معدل الجري عندهم قليل. ليه تلعب انت محمد فتحي وقال ديانج ومروان عطيه في نص الدفاع وعندك باكين اسام ادائهم دفاع اكتر منه هجوم؟ يعني انت ما بتلعبش غير بثلاثه بس قدام كده كورتهم هجوميه. يعني انت بقى زي انت النهارده كنت قالب، يعني قالب على فريرا رسمي طريقه لعبه دي، قالب على فريرا رسمي كولر النهارده. فانا شايف جاب جون كده في الشوط الاول، لكن الاداء كله كده ما كانش عاجب المعظم الناس. ده كان شايف اداء الاهلي النهارده وحش، زي مباراه الزمالك ومباراه اللي قبلها. اداء الاهلي اداء الفتره الاخيره اداء سلبي. مدرب زيه زي كل ماتش. انا بالنسبه لي لسه حتى الان الثقه فيه معدومه. انا خلاص كولر ده شايف والله يا جماعه ما بتاع الاهلي تماما. المفروض يحصل فريرا، وفريرا النهارده مش رسمي بس لسه هيجي دوره، هتكلم على الزمالك في مباراه الزمالك. لكن كده انا شايف كولر والاهلي، اداء الاهلي لا يطمن قبل كاس العالم للانديه اللي هيبدا يوم 1/2. اداء الاهلي وحش مع كولر. اول خط بدايته للمباراه بدايه وحشه. اول تغيير عملها في الشوط الثاني بقى قلنا عشان تحسن، قام طلع احمد نبيل كوكا ومنزل محمد فخري وودى خالد عبد الفتاح باك شمال. بأمارة ايه انا مش فاهم. يعني طب هنقول احمد نبيل كوكا ممكن يكون طلع مصاب، بس حاسس باصابه طلعه. طب ما انت ما كنتش ممكن تكون لعبت جبت لاعب زي كريم الدباس حطيته في القائمه على حساب لاعب زي محمد فخري ما احنا شفناه مره واتنين. مش خامته مش خامه النادي الاهلي. مش لعب كورته تقليديه جدا يا جماعه. ولو لعبته هو مش بيلعب بأمارة ايه الباك يا جماعه؟ الباك ده معروف يا جماعه في اي
في العالم معروف الف ب باك ده لازم يكون لعيب سريع، لعيب سبرينتر. الباك عشان يبقى باك مميز كده. مستر علي معلول عندنا في باك الشمال يا جماعه، إنه لاعب سبرينتر سريع بيروح على الخط، لكن محمد فخري ما يشفيه، ومش بخبراته مثلا جاي منزله باك يمين. انت الفريق، انت بتلعب فريق واقع، يعني انت كده كده هتكسب. لما تبقى تنزل الناس الصح، كان ادى لاعب زي يا جماعه زي كريم الدبيسي النهارده، كنا شفناه كده في ارض الملعب ولاعب يثبت نفسه ويبقى بديل لعلي معلول. احنا دلوقتي علي معلول بيغيب مش لاقيين له بديل، لعب احمد نبيل كوكا شوت وجا مطلعه. فانا بقول لكم انا شايف والله يا جماعه، شايف يعني كولر ده بيفتي بس الاهلي عشان اللعيبه واقفه على رجلها في بدايه الموسم، فاللعيبه بتكسب ولعيبه عايزه تصالح الجمهور، خاصه اخر بطولتين دوري، فباي خطه هتنزل الاهلي هيكسب. لكن المدرب ده مع الوقت هيبقى زي فريرا. ما فريرا لو بالنتائج يا جماعه لما هو فريرا واخد السنه اللي فاتت الدوري مع الزمالك في نهايه الدوري، وكله قال لك بالبروفيسير. السنه دي فين فريرا؟ هو مع الزمالك ضيع، عايز يغرق الزمالك وماشي رسمي خلاص. ما تحكمش بالنتائج بس، في اداء. احنا ناس الحمد لله فاهمين كوره بنتفرج. كرة الاهلي كوره مش السنه دي، كرة الاهلي مش كويسه، وتغييرات الراجل تغييرات غريبه، والدرجه بدايته للمباراه بدايه غريبه جدا. انت تبدا 4-3-3 قدام فريق متدهور السنه دي وضايع. البنك الاهلي بينافس على الهبوط هو والاسماعيلي تقريبا المركز قبل الاخير والاخير. ليه تلعب انت قدامهم بثلاثه نص دفاع وقدامهم باكين اسام ما بيزيدوش؟ ليه انت يعني بقول لك انت الاهلي بيفوز بالاداء الفردي بمهارات فرديه من اللعيب، لكن مش بشغل كولا. وبنقول لك حتى تغييراته، انه يبدا اول تغيير يلعب محمد فخري مع بدايه الشوط الثاني لعبه باك يمين، ودي خالد عبد الفتاح باك شمال. ايه فكره من تبديله زي دي؟ محمد فخري اللي هو مكانه، ولا خالد عبد الفتاح اساسا مكانه باك شمال. انت قاعد ببهدل خالد عبد الفتاح يوم باك يمين يوم قلب دفاع، النهارده بتلعبه باك شمال. هو كده يعني بقى جوكر يعني يا عم كولر؟ انا شايف كان لاعب زي كريم الدبيس حطه في القائمه قدام المباراه زي النهارده، واحنا شفناه يا جماعه مع منتخب الناشئين. يعني لاعب كورته كويسه ويجي منه، ولو خد مباراه هيبقى حاجه كويسه. لكن انا شايف والله هو استمرارا لادائه الغريب مع النادي الاهلي كولر، انا مش مقتنع بالمدرب ده تماما. خد بعد كده عمل تغيير بقى، عدل الفريق شويه مع نص الشوط الثاني، جاب منزل قفشه والسوليه مكان مروان وحمدي فتحي، عدل الفريق شويه، خلاه 4-2-3-1. بقى اليو ديانج والسوليه قدامهم قفشه وعبد القادر وطاهر، وقدام محمد شريف. لحسن الاهلي بقى كورته احسن من طبعا من بدايه المباراه لحد الدقيقه 60. كورته بعد الدقيقه 60 اتحسنت شويه، اللعبه بتلعب ببعضها الكوره على الارض، وقفشه بقى بيوزع كوره للفريق. لكن ده كله ده عشان هو بدأ غلط، مش عشان هو عمل تغيير صح. وانت تبدي لنا غلط وبعدين تعمل الصح وتقول هو كده عمل تغييرات صح؟ ما هو بالبادئ من الاول يا جماعه، هو اللي بادئ بتشكيله غلط، عشان كده الاهلي ما لعبش كورته الكوره الكويسه اللي احنا منتظرينها منه. وفي الاخر بقى عمل تغيير بقى انه يجرب لعيبه بيرسي تاو عشان لسه راجع من الاصابه، بدله بقى احمد عبد القادر نفس المركز ان هو يشوفه. وبيرسي تاو معروف يا جماعه ان هو اصاباته متكرره، والجناح عايز جري كتير، كان ما تنزله مكان محمد شريف احسن. انا شايف كان ينزل احسن محمد شريف احسن بكتير، لان هو بيرسي تاو في الفيرود الجري قليل شويه عن الجناح. عشان كده احنا شفنا كهربا تألق، كهربا لعب جناح مش هتألق نفس التألق، لان الفيرود في الاهلي برضه كرة بس بيجري في منطقه معينه قدام، لكن ما بياخدش الخط كله مع الباك، يرجع يدافع على الباك ويرد تاني يهاجم. فانا شايف بيرسي كان نزله مع محمد شريف افضل ما كان منزله جناح على حساب احمد عبد القادر. او حتى كان مادة محمد شريف هو اللي جناح، وكان سواد ده بيلعب بيرسي تاو فيرود شويه اللي يلعبه. عشان كده بيرسي تاو النهارده ما ظهرش تماما. وشادي حسين طبعا كان اخر تغيير في الدقيقه 92، تغيير تضييع وقت مش اكتر، لما نزول في الدقيقه 92 هيعمل يعني في دقيقتين. فالاهلي النهارده ملخص المباراه انه لعب باداء تجاري، فاز على البنك الاهلي وبعد بصداره الدوري عن كل المنافسين. يعني فوتشر النهارده تعادل مع المصري، كان اقرب فريق لينا، الفرق كده زاد ل6 نقط. ومع الزمالك اللي هو المفروض المنافس التقليدي لك على المدى البعيد، انت فرقت عن الزمالك كده 11 بونت. فالاهلي الميزه الوحيده ان هو تقريبا كده فرق بالدوري خلاص، يعني بيقرب بنسبه كبيره السنه دي كده من الدوري ان شاء الله. يعني لما تبقى فارق عن الزمالك 11 نقطه، انا شايف صعب تتعوض مع الظروف اللي فيها الزمالك وال10 صفقات اللي الزمالك عاملهم، اللي هم انا شايفهم كلك حتى على المدى البعيد مش هيضيفوا حاجه للزمالك. صفقات انا شايفها معظمها صفقات ولا لها اي لازمه في الزمالك. فالاهلي كده بنسبه كبيره بيقرب من الدوري، لكن باداء مش اداء اللي انا كواحد من جمهور الاهلي انا مش راضي عن اداء النادي الاهلي تماما، ولا راضي عن النهارده عن تشكيله كولر ولا عن تغييرات كولر. انا شايف استمرار، بس هي النتائج على طول بتغطي. والناس طبعا الجمهور في معظم الجمهور هيقول لك طالما بيفوز خلاص، يعني الجمهور بيبقى مبسوط، والفوز بيدار على العيوب طبعا. زي فريرا ما كان السنه اللي فاتت قلت لكم كان في الدور الثاني كله مقضيه فوز، فكان بيدار على عيوبه وتشكيلته الغريبه اللي كان بيلعب بيها. والسنه دي هو فريرا روح، يعني هو فريرا كده يبقى فريرا حلو ولا وحش؟ ما فريرا السنه اللي فاتت كان بيكسب، كان كله بيقول عليه البروفيسير، هو السنه دي خسر كله بيقول وحش. فده اللي هتشوفوه مع المستقبل، هيبقى كولر على نفس الخط. كولر طول ما هو بيكسب الناس هتقول عليه حلو طالما بيكسب، لكن مع وقعه في الثانيه بقول لكم كولر مش هيطول، مش من المدرب اللي هيبقى مشروع للاهلي، والايام بيننا وبينك يا كولر.
وان شاء الله انت اخرك ممكن يبقى اخره كمان كاس، بس كاس العالم ممكن يكون اخره كاس العالم للانديه، مع ان طريق الاهلي سهل لحد قبل النهائي. بس انا مدرب، انا بقول لكم مدرب مش خامه النادي الاهلي، واللي بيطلع ويفوز الزمالك كان فوز خادع. عاد الزمالك شفناه النهارده خسر من المحله، قبلها خسر من بيراميدز في الكاس. الزمالك واقع يا جماعه، فطبيعي ان كان الاهلي يكسب. وكان لو مدرب فاهم شويه عن كولر كنا فزنا بنتيجه تاريخيه والله اكتر من 3 على الزمالك. بس هو كولر، انا بقول لكم كولر مدرب مش على قد النادي الاهلي. والايام اللي هتثبت كده يا جماعه اذا كان انا كنت صح او غلط. نطلع من مباراة الأهلي، ندخل على مباراة الزمالك والمحلة. والمحلة النهاردة عملتها في الزمالك وفاز 2-1 ورسميا خلاص عرفنا بعد المباراة إن فريرة خارج الزمالك، والكابتن أسامة نبيه هيمسك بيقولوا لحد آخر الموسم. ده طبعا مش مقتنع بيه. لو ما نجحش في أول مباراتين 3 في الدوري وأفريقيا أكيد هيجيبوا مدرب أجنبي. بس هم لازم يقولوا كده إن هو لآخر الموسم، زي ما كل معظم المدربين ما بتمسك الفريق يقول لك لآخر الموسم، مع أول وقعة بيمشي على طول. وده دورينا الدوري المصري الايجيبشن ليج ده، على طول هتشوفوا فيه الغريب والعجيب. اولا فيريرا، نخش على فيريرا قبل ما كانت في الاخر مباراه ليه كعادته. تخيل يا جماعه نادي الزمالك بادئ النهارده المباراه بخطه ايه؟ بخطه 5-3-2. مين الخمسه اللي ورا؟ كان بيلعب عبد الغني على يمينه، الزناري على شماله عبد المجيد، بيلعب باك يمين عمر جابر، باك شمال السيد نيمار. 5 في القلب، 5 في الدفاع. نادي الزمالك المفروض ان هو زي ما الجماهير ما بتحب تطلق عليه مدرسة الفن والهندسة. 5 في الدفاع. قدامهم مين؟ قدامهم نبيل عماد، قدامهم اشرف روقه، امام عاشور. يعني 5-2-3، ولا مؤاخذة بقى ب5-2-3. بدأوا قدامهم بامام عاشور ورؤى، وقدامهم طبعا الثلاثي المعتاد سيد زيزو، مصطفى شلبي، سيف الدين الجزيري. وطبعا دي تشكيله دفاعيه بحت. وتوكو الراجل ده مدرب دفاع، مش مدرب فريق بتنافس على بطوله، مش مدرب اللي لعبها الكوره اللي الجمهور يتمتع بيها. مدرب دفاعي. ورغم يا جماعه عشان اعرفكم برضه حاجه، ان مش من الخطه اللي تقول لك مش من خطه اللعب اللي تقوله المدرب ده ان الطريقه دي دفاعيه فالفريق هيقفل. انت بتلعب ب5 ورا يا عم فريرا النهارده. في كورتين في اول المباراه الدفاعات كانت مفتوحه، دخل في الزمالك جونين. لما انت بتبقى بيلعب ب5 دخل فيه جونين ازاي؟ فانا بقول لكم مش بالعدد بالتخمه في الدفاع. الفريق يبقى منظم يا جماعه، وتلعب لعبه كويره هتمسك كوره، فانت انت اللي هتزنق الفريق اللي قدامك. طول ما انت مراجع لورا، ما انت اي غلطه في اللاعب مش في يوم ولا بتاع. لاعب المغزل تمغزل زي اشرف رؤى، الجول الثاني الكوبري اللي خده اشرف رؤى، ولعبها احمد الشيخ لعبها ثرو جامد للكابتن احمد النادري. جون بامانه كان ممتع النهارده. جون الهدف الثاني خصيصا لنادي المحله. خطف اللاعب، خطف الزناري، جاب الجون الثاني. فما اقول لكم طريقه الدفاع يا جماعه، المدرب ده والله كان هيدمر الزمالك، واكبر مكسب للزمالك وخسرته النهارده من المحل، لان ده عجلت برحيله. مدرب قلت لكم نهائي اخره يمسك نادي بينافس على الهبوط مثلا، مع احترام الفاركو، زي فاركو عنده لعيبه قلت لكم زي رامي صبري، زي مودي، زي اللاعب التالت عبد الله بكري، لعيبه اطوال ممكن الكره ثابته تخطف جون وتقعد مقفل طول المباراه. ده فيريرا يليق على فريق زي ده. لكن انه يمسك فريق زي الزمالك والله ما بتاع فرقه قمه نهائي. والحمد لله ان هو يا جماعه ما مشيش غير لما ما قعد كمان موسم، عشان الناس كان في ناس من جمهور الزمالك كان بيقول لك هو افضل مدير اجنبي مسك مصر. يعني في ناس كانت بتفضله على مانويل جوزيه. طب مانويل جوزيه يا جماعه حتى لو مش هتختلفوا عليه، بس على الاقل يعني في الناس المعذوره انها تقول جوزيه كبطولات حتى. يعني الراجل واخد افريقيا 2001 2005 2006 2008 مع الاهلي، كان مكتسح كل بطولات الدوري. كان الزمالك ما يعرفش طريق الفوز قدام الاهلي في عصر جوزيه، فعلى الاقل بطولاته كانت تشفع. لكن ده من بطولتين دوري كانت ناس خلته اسطوره وافضل مدير فني اجنبي جه مصر. فانا فرحت ان هو استنى عشان الجمهور يبان على حقيقته للجمهور. ما الناس كان الناس ما اتخدعت فيه وقال لك ده البروف ده افضل مدير فني اجنبي. فالحمد لله انه قعد الموسم ده والناس كلها شافت مواهبه، وبان الزمالك على حقيقته، وبان شغل المدرب ده على حقيقته السنه دي. يعني تخيل النهارده بقول لك بيلعب النهارده 5-2-3. خلص على لعيبه كتير قبل ما يمشي، خلص على سيد عبد الله نيمار، خلص على يوسف اسامه نبيه بسبب انه ما بيدولوش كتير، كان لعيبه كانت ثابته نفسها. اديك شفت النهارده اما الشوط الثاني سيد عبد الله نيمار يا جماعه لعب باك يمين، كان عامل ازاي؟ كان واخد الجوال اللي عمل خطوره للزمالك طول الشوط الثاني. والله الخطوره ما ظهرت غير لما اللاعب سيد نيمار ده لعب في الجهه اليمنى. فعشان كده بقول لكم في مدرب فني اجانب دول والله فعلا. يعني مش عارف جايين فعلا زي قال الكابتن رضا عبد العال، هاخدها منه عن بختلف معاه كتير بس متفق معاه في الحته دي. مديرين فنيين جايين ياكلوا عيش. انا مش يعني مش عارف زي مدير فني اجنبي وجايبين ندفع له دولارات على خطه اللعب اللي لعبها. خطه اللعب اللي لعبها دي 5-2-3. يعني انت ماسك نادي الزمالك، عمر جابر اللي مبطل كوره، الثلاثه من قلب الدفاع، 3 دفاع صرف، وبيلعب قدامهم بقى اشرف رؤى. ده انت يا جماعه مركز 6 ده.
المفروض ده انت بتلعب واحد بس مركز ستة، اهم صفه فيه المفروض تبقى يا جماعه قطع الكور. ده بدي في اشرف رؤى اساسا، يعني انت ملاعب واحد بس مركز ستة، بلعبه في لاعب عمرو السيسي او في حته دي حتى قطع الكور. انت ملاعب واحد ما فيش ميزه فيه اساسا غير ممكن بيعرف يلعب كوره الطويل، غير كده مفيش ميزه في كابتن اشرف رؤى، لا بيقطع كوره لا جراي بالكوره، هو اخره يطلع كوره تجيله كوره في رجله ممكن يلعبها لك كوره طويله كويس، غير كده ما تاخدش هتلاقي حاجه من اشرف رؤى. ودي الجون التاني كان منه، شوف احمد الشيخ اداله كوبرا عامل ازاي. فانا بقول لكم مدرب والله كان بيدمر في الزمالك، وكان الزمالك هيقع اكتر من كده. ده هو نجده من عند ربنا ان هم خسروا النهارده من المحل. يعني انا شايف دي هتفوق الزمالك، ممكن لما نشوف بقى اسامه نبيه هيعمل ايه معاهم. لكن بقول لكم دي في مصلحه الزمالك خساره المحل لانها عجلت برحيل. المدرب ده كان هينسي لعيبه الكوره، يعني مدرب والله يا جماعه. بقول لك انا بحمد ربنا ان هو قاعد كمان موسم عشان يبان على حقيقته. ده لو كان ماشي كان هيبقى اسطوره، كان الناس واحد تقتنع ان ده كده كان اسطوره وراح، يعني رغم عدم اقتناعي بيه من السنه اللي فاتت والله. بس الاهلي اللي كان واقع في الفريق الزمالك، لا الاهلي بيقع في اللعبه، خد الدفعه يا جماعه طبيعي ما دفعت الجمهور، بطوله الدوري بتقرب، اللعبه كانت بتقتل نفسها في الملعب. عشان كده بقول لكم اللعيبه بتبقى فايقه اذا كان الزمالك او أهلي. لو اللعيبه فايقه باي مدرب هتكسب. لما الزمالك بفريرة دي كسبوا السنه اللي فاتت ليه؟ عشان اللعيبه كانت واقفه على رجليه وعايزين يعملوا حاجه، فربنا كرم وخدوا الدوري، كانوا بيأدوا بافضل اداء، كان كل الاداء اللعيبه كلها كانت واقفه على رجليه. لكن السنه دي بقول لكم نفس الحال مع، نرجع تاني للاهلي مع كولر، ان عشان اللعيبه واقفه على رجليها فكولر مش باين عيوب. لكن مع لكم مع الوقت اما تبقى البالانس شويه ينزل على الاهلي او اللعيبه تكون عايزه مساعدته، اما الفرقه تقفل كويس بنشوف الاهلي مش قادر يحل المشاكل اللي في دفاع الفرق التاني. فبقول لكم هو كولر هيبقى زيه زي فريرا ولا ايامه بينان، ومش هيطول اخر السنه مع الاهلي. ولو لان الراجل ده مش انا بقول لكم الناس اللي بتحب الكوره ما تنتظروش حاجه من كولر. كولر كل يوم بيعمل حاجه يعني تخلي الواحد يفقد الثقه فيه. فنرجع للزمالك بقى بسبب حتى تغييراته، بقول لكم بقى بعد ما دخل فيه الجونين والشوط الاول انتهى 2-0. فريرا بقى نشوف تغييراته عمل ايه. اول حاجه عملها نزل دونج على حساب الزناري وعبد الشافي مكان اشرف روق. يعني في العمل ايه بقى، لعب عبد الشافي باك شمال، ود وطلع الكابتن الزناري طبعا بقى بيلعب باربعه بس ورا، طلع الزناري بقى بيلعب بعبد الغني وعبد المجيد، ولعب في الباك اليمين ودى سيد نمار بقى باك يمين، وبعدين لعب عبد الشافي باك شمال، لعب عبد الحميد عبد الشافي باك شمال، وطلع عمر جابر ونزل يخلي السيسي هو النص، وبعدين لعب السيسي ونبيل عماد دونجا، دول اللي كملوا. يعني بعد ما طلع طبعا اشرف روقه النجم اللي انا مش عارف لحد دلوقتي ازاي بيلعب في الزمالك. وفي اخر تغييرتين التقليديتين بتوع يوسف اسامه مكان سيف الجزيري، وسامسون مكان مصطفى شلبي. فانا بقول لكم كان مدرب كان بيضيع في الزمالك، مدرب كان هيوقع الزمالك. بس بقول لكم جت من عند ربنا، ما والله نجد الجمهور الزمالك ان هو خسر النهارده، عجلت برحيل. فبالنتيجه دي طبعا الخساره الزمالك بعد عن الاهلي ب 11 بونت، وان شاف الدوري بيبعد تماما عن الزمالك. ولسه وقعت الزمالك اللي جايه كتير، يعني عندهم الماتش الجاي يوم 28 قدام فيوتشر. انا توقعت فيوتشر هيفوز على الزمالك، لان انا شايف بس ممكن يوسف سامي نبيه طبعا غربال جديد ممكن بالحماس ممكن يعدوا فيوتشر. لكن بقول لكم الزمالك وقعته الجايه كتير، الزمالك السنه دي انسوه. انا توقعت كده، ممكن نشوف عكس كده تمام. ممكن كابتن اسامه نبيه يلم اوضه اللبس، طبعا الراجل كان في جوه الفريق فعارف الدنيا واللي فيها. فهنشوف والله نفس الزمالك واقف على رجله طبعا، عشان اما الزمالك واقف على رجله بيخلي الدوري طعم، يبقى فيه منافسه بين الاهلي والزمالك طبعا. ومع الزمالك وخسارته من المحله اكون نهايه حالاته. وريت يا جماعه اللي اتفرج عليا يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.